وجدنا أن وجودنا في هذا الواقع الذي نعيشه هو واقع مبهم، واقع نحن تعودنا دائما أن نرى ما هو أبيض وما هو أسود، ووجود الأبيض يحتم وجود الأسود. ولكن هذه المنطقة بين الاثنين، وهي المنطقة الرمادية، هي منطقة القلق، منطقة عدم السكون، منطقة عدم اليقين بما سوف يحدث. لذلك أتى اسم المعرض بناء على ما نراه أو بناء على هذا الواقع. أنا بهاء أبو دية، القيم العام لمعرض الإقامة الفنية الخامس لهذا العام لدى مطافي، والذي أتى تحت مسمى زمن رمادي. We were kind of in the middle of our process and I had mixed emotions. I was upset about it. In the beginning, very confusing because again, I was always thinking, am I going to continue with my original ideas? لأنه ما حدا كان مخطط يكون هو Great Times. يعد برنامج الإقامة الفنية لدى مطافي التابع لمتاحف قطر برنامج مميز على صعيد الوطن العربي بشكل عام. يتاح من خلال إعلان سنوي عن بداية استقبال الطلبات من الفنانين، من الكتاب، من السينمائيين، من أيا كانت مجالات الفن. ويتم اختيار بشكل عام تقريباً من 18 إلى 20 فنان. هؤلاء الفنانون من مواطنين دولة قطر، وأيضاً من عدد من الجنسيات المختلفة. يمنح كل فنان مجرد دخوله إلى برنامج الإقامة الفنية مساحة للعمل، وهي محترف الخاص به أو الاستوديو الخاص به. I mean, we had a great place to work. We had great people to interact with. We had curators and mentors to work with. So it was a very interactive experience. We also got to visit the other artists in their studios, and they visited me in my studio, and we kind of exchanged our skills. So I taught them how to do biomaterial, whereas someone taught us how to do projection mapping. So it was nice to get to know everybody, but also kind of learn about how they work, and it allowed us to think of our own work differently. في هذا العام حدثت الكارثة الكبرى، جائحة كوفيد-19، فأدت بالدرجة الأولى لوجود حالة نفسية لدينا كما لدى الفنانين، ملؤها القلق وملؤها الخوف وملؤها الاضطراب. وفي نفس الوقت اضطر الفنانون كما اضطر في جميع البشر أن يتركوا أماكن إبداعهم ومساحات إبداعهم الموجودة لدينا، وهي محترفاتهم، والذهاب إلى المنزل للعزال في المنزل. I think the pandemic hit us because of the space. For me, the space, I use it to go and just go bigger. Because of projection, you need that space, and you need the walls, and you need the sculptures, you need the objects around you to like play around. I didn't have the space in my bedroom. I opened my window and I started projecting on the building on the other side because I wanted that space. And then I saw a guy opening the windows and just like he's just like coming out with his features, like staring, like what is happening? You know, it's like, what was that? You don't see usually projections in your home. So it was definitely a turning point when I started thinking about the project in a completely different way. For an artist, when you don't have really a resource for bringing materials, so you start to think in small things on a bigger scale. After we lost the studios, I started to experiment at home, and here comes the idea of mesh, where I start to perform a different installation. I display the mesh from the window to the streets, and I start to photograph how really the architecture of the building with the mesh can create this interesting form.
بعد الاجتماع مع الفنانين عن بعد برز لنا فكرتين أساسيتين أو تساؤلين حاول الفنانين الإجابة عنهم أو طرحهم في المعرض، وهما من أنا أو هو أماي، ومن هو الآخر، أو ما هي البيئة المحيطة التي تحيط بالفنانين. وكانت الفكرتين الأساسيتين في المعرض وهما a look inside and a look outside. There's another painting بقى في البيت بقى جنبي. أقول لك أنا فايدة في الأهل في البيت. الوقت أثناء الوباء خلاني أقعد مع نفسي أكتر، فبالتالي أنا كنت أظن أني مكتشفة نفسي كتير، فلا طلع في كمان الواحد يكتشفه خلال العزلة، بحيث يحول هذا الوقت اللي هو تقيل وسلبي لشيء نوعاً ما إيجابي. وحاولت أني أطلع أعماق داخلي. أعتقد أن تجربتي مع العقل الباطن صقلت أكثر بسبب الوباء. خلص ما عاد عندي معادن، لأني أنا كبنت حامل وبظل كورونا أنا كتير صعب علي أني أقدر استخدم بقى المعادن وهي الورش الأعمال اللي تتطلب ورش ضخمة. المنطقة الصناعية أغلقت وقتها، صار في محدودية تنفيذية ولكن ليست محدودية فكرية. دائما الفنان لازم يكون مبدع في أعماله وأيضا في فكرة، فتوجهت لأن أنا ألاقي حلول للمشاكل هذه اللي صادفتني، وحاولت أن أنا أوفر المواد أو أغير شوي من مشروعي بحيث أن احنا نتمكن من إنشاء هذا المشروع مع وجود المواد اللي احنا متوفرة عندنا في السوق. فدائما مثل ما نقول رب ضارة نافعة على الفنان أنه يبدع مهما كانت الظروف من حوله. The role of art in the pandemic. I think it doesn't really cure a virus or all of that, but maybe it, provides a new perspective to look at things. And I think having that for a creative is very healthy because you get to work outside your comfort zone. Things are unpredictable. You have to adapt. You can't, again, always control your own, your surroundings and so on. So you have to adapt to that. معرض الإقامة الفنية لهذا العام ما سوف يقدمه للجمهور هو حقيقة تجربة. بمعنى نحن وهنا تحديداً في مطافة نريد أن نقدم شيء غير معتاد وشيء جديد لجمهورنا وللمجتمع. هذا الشيء الجديد وغير المعتاد مرتبط بأن نخرج الفنون من التصور العام المعتاد إلى أبعاد جديدة ربما لم يكن للمجتمع أن يراها. حقيقة هذا الظرف أنا أراه إيجابي. أوقات الوباء الفن كان هو فسحة النور وفسحة الأمل اللي عبر منها الفنانين واللي تلقاها محبي الفن. كانت الحالة فعلا رمادية، ولكن الفن أعطى حالة من الحياة والحركة والدينامية في ظل هي الجائحة. أنا أؤمن بأن الفن أصلاً مفتاح قوي في إرسال أي رسالة. أحس أنه هو أقوى وسيلة للتعبير، سواء مرينا بحالة بندامك، يعني حالة صحية للأسف نشرت وباء، فقدنا ناس، سوت نوع من الهزة في المجتمعات الدولية بشكل عام. بس حتى لو كان الإيفنت سعيد أو صار شيء سعيد أيضاً، ما يزال يعني الفن هو المفتاح القوي لتوصيل هالدلالات النفسية، هالدلالات الشعورية.